اذا من هو المغتصب الاول؟ انا كنوجهها غير ليك انت، اما انا عارفه شكون هو وقلتها للناس، والناس دابا صافي دخلت ليهم في الراس ديالهم وعندنا دلائل، ولكن انت اللي ما بغاش تقولي شكون هو. قولي شكون هو بالنسبة لك انت، وانت راكي عارفه شكون هو، حيت هو اعز انسان عندك في الدنيا. ما قداش تقولي شكون هو، ما قديتيش تديه للحبس، حيت انت راه هادشي اللي بقيتي كتماداي فيه حتى انت غيكون مصيرك من مصيرو، غيكون مصيرك من مصيرو. حسبك المخزن غتبقاي تلعبي بيه، وحسبك المحكمة كنتلعبوا بيها. وداك المخزن علاش هو كاين؟ الا باش كيخدم، وديك الخدمة ديالو باش انت تتماداي وتبقاي ديري هاد التطاول. علاش كديري هادشي هذا؟ كتجيبيها في راسك. ويا الناس جيبوا الصبراتات، العروسة جات يما مقتلت البنات. ويا الناس جيبوا الصبراتات، العروسة جات يما مقتلت البنات، دلت البنات، دلت البنات، العروسة جات يما مقتلت البنات. ويا الناس جيبوا الصبراتات، العروسة جات يما مقتلت البنات. ويا الناس جيبوا الصبراتات، العروسة جات يما مقتلت البنات، دلت البنات، دلت البنات. جيت باش نولد césarienne خويا، ولدت الليلة الاولى خلاوني ما لابستش حوايجي عريانه، داوني لواحد ال chambre ماشي فين كيحطوا الناس اللي والدات، حطوني حداهم لداخل، حدا فين كيكونوا الاطباء والمولدات. مرة فيا البرد ترجم حدايا محلول وانا عريانه وفاتحه وكنزف، ما كتجاوبنيش. شفنا خويا بقيت لي الكل كنتقرح، كنصوني على السيدات باش يدقوا لي البرد. جات عندي وحده مع الوحدة اختي دق لي برا ديال الالام، راه فيا الحريق، كتقول لي اختي راه دايرين لك السيروم وداقين لك البرا. خرجوني عاد داوني لدارنا عند والديا، لبستني ماما سالينا، جلست خويا باقا كنتالم باقا كنغوت. شنو نقول ماما؟ قلت لها ماما فيا الم ماشي عادي، عيطي لي غير على الطبيبة اللي ولدتني تجي تشوفني. تجي جا وحده كتورك لي على كرشي، قالت لي اختي راه غير les gaz، راه هادشي غير نتوما بنات اليوم فيكم تبوحر. كنحس بكرشي عامرة بالماء، كل واحد الالام اللي ما كنعس لا بالليل لا بالنهار، خاصك تمشي تفتحي. تخيل انا باقا يلاه السيمانة باش والده، كنقول لها علاش شنو كاين؟ كتقول بنتي الحاجة اللي غنقول لك خاصك تفتحي ضروري، حالتك صعيبة يا بنتي، غنقول لك جوج الحوايج، فتحي ولا سيني على الورقة ديال الموت ديالك. كتبت شنو عندي؟ قال لي يا بنتي الطبيبة اللي ولداتك دارت لك روينه في كرشك، دعيها وما تخليش، ما تسامحيش في حقك. قال لي تعدات عليك، كتقولي مسيتو فيها مقاس ولا فاصمه، هما يبداو يضحكوا قالوا لا ما نسينا فيها والو، غير كرشها قيحت. راه القيح ما يمكنش يجي ويتكون الا الا كان ناتج على شي حاجة منسية في الكرش ديالي اللي هي 90% فاصمه، اللي كيقولوا حيت فاصمه اللي كتقيح. تخيل خويا مني وركوا لي على كرشي، تخيل كثرت مع عامرة بالقيح، القيح ترش ليهم على وجههم.